شوف لي حل. صباح الخير يا امي. صباح الخير يا وجه الخير. محلاك وما بن ريحتك. يحلي ايامك يا بابا. خمسة وخميس محصن مضمن، خمسة وخميس على هالقد وعلى هالوهرة وعلى هالزين يا بابا. يعيشك يعيشك يا أكبر وأعز طبيب نفساني في الدنيا. أي بابا نجيب لك قهوتك. لا لا ما يسالش يا امي، كمل قهوتك انت قبل. أي اقعد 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 خويا اقعد. قل لي زينوبة مرتك فايقة بهالشبوبية الكل؟ بجاه ربي شنو اللي باش ينقص منها كي تقوم نهير بكري كيف النساء وتتلهى باش يزيدك وش ينقصك؟ واحدة أخرى غيرها راهي كانوني عجعج وشق وداد وهي تزغرت على راجلها. أقل شيء. شكون كيفك يا بابا؟ أندادها يحلموا باش ياخذوا psychiatre كيفك. psychiatre يا مي فضيلة. لا نقولوا psychothérapeute، psychothérapeute، لتوا ما حفظتوها. السبة قمت بكري اليوم. سمعت بيك عاملة حلال مع الصباح يا مي فضيلة، يا أخي قمت نجم. يا لطيف، أنا اليوم طيبة نواصر بالعصبان، شهوة فاطمة بنتك. أنت تعرف العصبان ما؟ أنا ننشد برا، خاطر يا ذنوبي كان تعرف تفقص عظمة. قولوا لي البنات يا أخي مازالوا راقدين؟ أماني تحضر في روحها، وفاطمة مشيت نسأل فيها قالت لي راسها يوجع فيها. سليمان. نعم أمي. كان تحبني وتعزني، علق هذا فوقك وما تنحيش. شنو هذا يا أمي؟ شنو هذا؟ توكل يا امي، انا تعرفني بتاع حروزات وتبرعوانيه. ماك تشكي من قلة المرضى، علق هذاك وتفكرني. اذا كان ما ينحي لكش التابعة انا ما عادش نتسمى فضيلة. يا امي عيشك ربي فضلك، قداش نعاود لك مرة اللي المسالة ماهيش مسالة حروزات وتبرعواني. ما عنديش برشا مرضى على خاطر الطب النفساني مازال ما دخلش لعاداتنا. الانسان اللي يمشي يشوف طبيب نفساني يظنوه العباد كانه هكا هبل. على كيفك، انا فركس على مصلحتك. حكاية ما جبتهاش من راسي، انا مجربه. وانت ماك من الصغرى راسك صحيح، ما تعمل كان اللي يقول لك عليه مخك. نمشي نجيب القهوة.